يسعد مساكي ماما الحلوة ويسعد كل أوقاتك. تماشيا مع الوضع السائد وقرار العطلة وحرص منا على عدم انقطاع الأطفال عن التعليم، سيتم التعاون لإتمام خطة هذا الأسبوع، ورح توصلك يا ماما الحلوة منا رسالة كل يوم شو لازم نعمل مع الحلوين، ويعطيكي ألف عافية.